عمو ميماتي ليش ما جبت أبي معك؟ هذا أبوك تركنا وراح، وأنا وياك وقعنا بالفخ سوا. مين الفخ؟ أنا عم أمزح معك، تعي. هوبا، وين جدك؟ جدو عم يعمل رياضة جوا. وانت عم تتمسخري علينا مثل أبوكي؟ عم يقول الله جوا. أها. تيتي جدو اجى عمو ميماتي. لولا بنتي مين كان رح يفتح الباب؟ هالبنت صارت ايدنا ورجلنا. الحقيقة هالبنت شغلة كبيرة، شوي تاني بتصير تعمل لك أكل. عمو أنا بعرف بعمل عجة، شفت الطريقة بالتلفزيون، جوعان لأعمل لك؟ لك دخيلة الشاطرة يلي بتعرف تحكي. يا عمري تعي لعندي وسهلا يا تعي ابني. لعندي. أهلين فيك بابا عمار. تفضل. خير ابني، شو في؟ نبهنا ابنك، قال روح شوفهم إذا بيلزمهم شي. ابني هيك قال؟ طيب بس انت شو بتقول؟ بقول السنة مرت شتوية قاسية كتير علينا. آخر الشتاء رح يجي الربيع. ما في حدا غريب ابني، احكي لشوف احكي. إذا مفكر رح ابعت رهف على محل تاني مشان ما تسمع، ما رح ابعتها، مشان هيك فيك تحكي مشكلتك قدامها. هو ما في مشكلة أمي. أكيد بتكونوا سمعتوا موضوع سلوى حبيبتك، ما هيك؟ بنتي ما بتعملي لي صحن عجة؟ ايه ماشي بعمل. لك لحظة، وقفي بنتي، سيد عمر ليصير عليها شي. لا ما رح تقدر تطول شي، لا تخافي. ليك ابني اسمع، تزوجوا. هلا هي نيتي أصلاً، بس في سفلة عم يطالعوا عني حكي بشع. قالوا هي بنت معلمه، وقالوا بصير هيك شي. ابني اللي الله ما منعه العبد بده يمنعه؟ في رابط دم بينك وبين شاكر؟ ما في، بس مو ظابطة مع الأصول. أنا ما بعرف بأصول العبد، بدك تسأل غيري عن هي. قواعد الخالق معروفة، إذا اثنين حبوا بعضهم لوجه الله وبيخافوا الله، الله بيعطيهم البركة مقابل هالحب تبعهم وبيكون جنبهم. جدو، جدو. معناتها أنا رح اتكل على الله. وأوعك تستنى. رهف عم تناديك. لأقوم أنا كمان. الله معك. أمي بالإذن.